هاي أصحابي يا حلوين، أنا بكار. فاكريني ولا نسيتوني؟ معاكم في كل رمضان. أنا جيت الغابة النهاردة عشان أوزع على أصحابي الحلوين فوانيس رمضان اللي بتغني وبتعمل حركات. ايه ده بكار، انت جيت عندنا في الغابة يا بكار. انا مبسوطة اني شفتك. هاي سيمبا، وكمان هجيب معايا رشيدة. انا جبت لك معايا فانوس رمضان، اتفضل اهو. فانوس ليا انا وبيغني كمان؟ شكرا يا بكار، اما شغله كده واشوف. رمضان جانا وفرحنا. الفانوس عجبني قوي يا بكار. انا هروح بقى بسرعة كده افرح بابا وماما واقول لصحابي، كل صحابي اللي في الغابة، اللي انت هنا يا بكار. سلام. هاي زائدة، وحشتيني يا زائدة قوي. انا جيت النهارده بس عشان بكره رمضان، جيت عشان افرح عليكم بوانيس رمضان. يا زائدة، هديكي فانوس وهدي لكل اصحابنا اللي في الغابة، وهيعجبك قوي. ده بيرقص وبيغني حتى. شوفي شغاله يعني. طب ما اشوف كده اما اجرب.